والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما وعباد الرحمن الذين يمشون والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون
وكان